السلام عليكم البنات، كي دايرين نتوما؟ بخير؟ الوليدات بخير؟ الوالدين بخير؟ نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم البنات غادي ندير معكم واحد الاكله مغربيه معروفه وهي البصاره. هاد البصاره البنات راه مفيده للصحه ومفيده بزاف للانسان اللي فيه البرد وفيه الكحه. والله العظيم البنات واحد النهارات لقيت واحد السيده كتكحب واقترحت عليها. من بعد اسبوع لقيت هذيك نفس السيده والله الا شكرتني، قالت لي ما خليت ما درت، وملي درتها 3 الايام التابعه حيدات مني الكحبه وليت نعس بخير وعلى خير البنات. المهم باش ما نطولش عليكم ندوزو المقادير. معنا الفول، وخصوص من الاحسن يكون الفول البلدي، يعني تغسلوه مزيان وتحكوه بين يديكم في الماء حتى تحيد منه الغبار. معنا الفلفله مزيودات سواء خضراء ولا حمراء. معنا ثومه منقيه وثومه بالقشور، يعني المهم تكون الكميه كبيره. هنا عندنا تقريبا شي 6 الفصوص في شي 4. معنا الهريسه مطحونه ولا المزيودات تاع السودانيه اللي عندكم، سواء كانت مطحونه سواء السودانيه. وبالنسبه للتوابل البنات عندنا معلقه تاع سكينجبير، نص معلقه تاع التحميره، معلقه تاع الكمون، معلقه تاع الخرقوم، ونص معلقه تاع الابزار ما تكتروش، ومعنا زيت العود والملحه. ودابا البنات غادي نديروا الفلفل الكوكوت كي قلت لكم، راه مغسول مزيان ومصفي، وغادي نعمر عليه الماء. وهنا هو غادي نوري لكم. ها هو. ودابا غادي نردو فوق البوطه، وملي يغلى غادي نرجعو معاكم. وها نتوما البنات ملي بدا تيغلى غادي تاخذوا واحد المغرفه ولا معلقه وتبداو تحيدوا ديك الكشكوشه كاملها، لان هاد الكشكوشه البنات راه كضر في المعده وكدير لي غاز في المصارن. خصكم تحيدوها كامل، ما حدا كطبخ نتوما كتحيدوا، ما حدا كطبخ نتوما حتى تحيدوها كامله. ها نتوما كتشوفوا على عينيكم هكذا بشوي بشوي تبداو تحيدوا بها، وتعاودوا تخليوها تطبخ، تعاود ثاني تحيدوها حتى ما تبقاش كاع في الكوكوت هذيك الكشكوشه، لانها مضره للصحه. وهانتوما البنات هانتوما كنحيدها، وقت ما بانت ليا الكشكوشه تتحيديها حتى كتغلي الكشكوشه تطلع حدا وانتوما كتحيدوا. هانتوما البنات يعني نحيدها حتى ما يبقى والو لا فوق المرقه ولا. هانتوما البنات هانتوما كتشوفوا. المهم هي كتغلي وانتوما كتحيدوا حتى تحيد. ودابا غادي نزيدوا الثومه سواء اللي بقشورها سواء الاخرى، ونزيدوا ديك المزيوده تاع الهريسه ولا الهريسه مطحونه اللي عندكم، ونزيدوا كذلك دوك الفلفلات مزاود ها هما تا هما. ومن بعد نزيدوا هذيك التوابل كلها، هانتوما التوابل كلها ونزيدوا الملحه ونخليوها تطيب حتى تطيب ونرجع معكم البنات. وملي طاب الفول البنات قشرنا ديك الثومه اللي رميناها بالقشور ديالها، وحيدنا دوك المزيودات باش ما يطلقوش لنا الحروره، خصوصا الانسان اللي بيعطيها للوليدات وما يطلقش الزريعه ديال الفلفله. وغادي نطحنوا ومن بعد غادي نرجعوا معكم. ودابا البنات ملي طحناها مزيان، وخصكم تطحنوها مزيان حتى تولي بحال شي صبه، خويناها في الكوكوط ورديناها فوق البوطه، وعلى الاقل خليوها تغلى شي 10 دقائق. ملي تبدا تتغلي البنات غادي نزيدوا عليها الكمونه، ومن الاحسن تكون الكمونه بلديه وتكثروها، وتزيدوا زيت العود، خويو زيت العود. ومن بعد تردوا دوك المزيودات اللي كنا حيدنا قبيله، ومن بعد تخليوها البنات شي 5 دقائق حتى تشرب هذيك الكمونه وزيت العود. ومن الاحسن البنات كثروا زيت العود وكثروا الكمونه، لان البصاره كتبي زيت العود وتتبي الكمونه. من بعد 5 دقائق غادي نتلاقاو معكم باش نقدموا لكم التقديم الاخير. ومن بعد البنات ما طابت كنخويوها بالزليفات، وكنزيدوا عليها واحد الختيه تاع زيت العود وشويه تاع الهريسه او الكمونه حسب الرغبه. وهانتوما البنات راه تجي واعره غزاله، انا بنفسي ما كنتش نشربها، ولكن بهذه الطريقه ولات عزيزه عليا، لان الوليدات وراه الوليدات هذه حماق عليها. وهانتوما كتشوفوا حتى اللون تيشهي، ماشي بحال البصاره العاديه. وهانتوما البنات بالصحه والراحه، كنتمنى تجربوها وغادي تعجبكم بزاف، وغادي تشكروني. ولا جربتوها كتبوا لنا في التعاليق، وديروا لنا البنات جيم واشتركوا معنا
القناه، رحنا محتاجين المشاركه ديالكم والدعم ديالكم، ولكم الف شكر منا.